هيدا ضمن المنافسات، هيدا 6 اشهر على الشاشة، هيدا سنة على كل شيء. احضر الفيديو للآخر لتربح هالهدية الكبيرة. صباح للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. عم نحكي عن Redmi 13 Pro ال 4G، عم نحكي عن تليفون اخر شيء بنقول لك السرعة، واخر شيء بنقول لك كم جيجا. عم نحكي عن تليفون 6 اشهر كفالة على الشاشة وسنة على كل شيء. عم نحكي عن 67 واط شارجو، كمان ال USB بقلبه، كمان ال cover على لونه، ثلاث الوان، purple واخضر، الاسود ما بدنا اياه لان ايامنا بيضة. عم نحكي عن كاميرا 200 ميجا بكسل، عم نحكي عن 8 ب 2 سيلفي 16، عم نحكي عن MediaTek Helio G99 Ultra. انتبهوا لكلمة ال Ultra، وانتبهوا لكلمة شاومي، وانتبهوا لكلمة ال four 13 Pro Global. عم نحكي عن تليفون 6.78 AMOLED، عم نحكي عن 1 billion color، 120 هرتز، تليفون لل business وتليفون للكاميرا وتليفون للاولاد. هيدا التليفون Android 13 MIUI 14. هلا لنروح للي قلنا لكم احضار الفيديو للاخر. ال cover معه عندنا اول وحده وثاني وحده وضد المي و earphone بلوتوث وساعة Star Call اللي كثير مرتبه ومكنه الحلاقة. اذا بتاخذ 16 جيجا RAM 256 بتدفع 265 دولار، يعني هيدا free. اما اذا بتاخذ ال 24 جيجا RAM مع ال 512 بتدفع 275، يعني هول الاغراض كلهم free. هيدا هو الشاومي. وروح.